تخيل معايا لعبة نزلت من 10 سنين الناس كلها كانت مستنياها، اللعبة اللي المفروض تكسر الدنيا. لكن أول ما نزلت كل الناس هجموها، قالوا عليها فاشلة، مليانة جليتشات، والجيم بلاي تقيل والوشوش بتختفي. اتقلبت ترند للسخرية، ولما حد يجيب سيرتها الكل يضحك. بس انت شفت ايه؟ شفت جليتشات؟ ولا شفت العمق؟ ولا شفت التفاصيل؟ ولا شفت الطموح المجنون اللي كان سابق جيله بسنين؟ اللعبة دي مش فشل، اللعبة دي كانت تجربة مستقبلية اتحشرت غصب عنها في جيل قديم. اساسن كريد يونيتي مش بس واحدة من اكتر الالعاب اللي اتظلمت، دي واحدة من اعظم محاولات يوبي سوفت. لعبة حاولت تقدم ثورة حقيقية في وقت مفيش حد كان مستعد ليها. ولو فاكر انك عارف كل حاجة عنها، صدقني انت لسه ما شفتش حاجة. انا ابو عادل، وفي الفيديو ده هنرجع الزمن ونكتشف الحقيقة اللي الكل تجاهلها، وهنجاوب على السؤال اللي محدش عرف يجاوبه ساعتها: ليه اساسن كريد يونيتي كانت سابقة وقتها؟ بس قبل ما ابدأ، اتأكد ان انت عامل لايك واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. مع بداية جيل البلاي ستيشن 4 والاكس بوكس 1 كل الالعاب كانت بتتطور بالتدريج، بس يوبيسوفت كان ليها رأي تاني. قررت تبدأ اللعبة من الصفر، مش مجرد تحسين جرافيك ولا شوية مؤثرات. يونيتي كانت بناء جديد بالكامل لمحرك انفل، من اول كود السطور لاخر تفصيلة في حركة ارنو. ده خلى اللعبة طموحة بشكل مجنون فوق قدرات الاجهزة ساعتها. يعني ببساطة اللعبة كانت مصممة للجيل اللي بعد الجيل اللي نزلت فيه. كل العاب اساسن كريد كان فيها مدن عظيمة، بس باريس كانت حاجة مختلفة. يوبيسوفت اعادت بناء باريس وقت الثورة الفرنسية بالحرف وبدقة هندسية مرعبة، لدرجة ان الحكومة الفرنسية بعد حريق كاتدرائية نوتردام في 2019 استعانت بيها كمصدر مرجعي في عمليات الترميم. ده غير الشوارع اللي مليانة باكتر من 5000 NPCs بيتحركوا في نفس اللحظة، والمباني تقدر تدخلها، تطلع وتنزل وتتخانق جواها. مفيش لعبة وقتها ولا بعدها في سلسلة اساسن كريد قدرت توصل للمستوى ده في الدقة والتفاصيل. ولو كنت من محبين الباركور، يونيتي هي اللعبة المثالية. يوبيسوفت طورت نظام حركة بيخلي أرنو يتحرك بسلاسة، يطلع وينزل، يمشي على الحواف ويدخل من الشبابيك، وكل ده بانسيابية خرافية. أما نظام التخفي فكان أول مرة يتم تطويره فعليا في السلسلة، في كفر سيستم حقيقي، أعداء بذكاء أعلى، واختيارات متعددة لاغتيال الهدف، ومهام مفتوحة تقدر تلعبها ب10 طرق مختلفة، زي ما تقول كده هيتمان لكن بروح اساسن كريد. واحد من اكتر الحاجات اللي خلت الناس تتضايق من يونيتي هو اسلوب القتال. بس هو فعلا كان سيء ولا كان مختلف؟ في الحقيقة القتال كان واقعي اكتر من اي جزء تاني. مفيش زرار تفوز بيه، لازم تضرب وتصد وتراوغ. الاعداء اقوى واذكى، والاسلحة بقت تقيلة وواقعية. اللعبة خلت كل مواجهة تستحق التفكير، وده كان صدمة للناس اللي متعودة على زرار واحد وخلاص. الذكاء الاصطناعي والفيزيائية في اللعبة دي كان حاجة مجاز زيها. ال NPCs بيتصرفوا حسب الموقف، بيهربوا لو في خناقة، وبيشتكوا من حاجة مضايقاهم، وبينضموا للمظاهرات وبيتفاعلوا مع بعض. حتى الملابس والأسلحة بتاعت الشخصية بتتحرك بشكل واقعي مع كل حركة. فيزيائية البيئة بتأثر على القتال والتنقل وحتى التخفي. يونيتي كان طموحها اكبر بكتير من امكانيات البلاي ستيشن 4 والاكس بوكس، وكمان اللعبه نزلت من غير اختبارات كفايه، وده اللي ودانا لمشكله الجليتشات والفريمات اللي بتقع، وخلى اللعبه تاخد ترند سلبي، وصيت يوبيسوفت بدا يتهز. ولكن بعد 4 تحديثات كبيره صححت الاداء، اللعبه اتوزعت مجانا في 2019، وده اللي خلى الناس كتير رجعت ليها، وفجاه بدات تلاحظ اللعبه دي وقد ايه هي تحفه فنيه كانت مدفونه. اساسن كريد يونيتي مش بس لعبة، دي مثال حي ان مش كل فشل سببه سوء الجودة. احيانا المشكلة ان الفكرة عظيمة اكتر من قدرتنا على استيعابها في وقتها. اللعبة اتدفنت بدري، بس دلوقتي رجعت تتشاف كتحفة فنية. فلو ما لعبتهاش دي فرصتك، ولو لعبتها زمان وكرهتها ارجع العبها النهاردة يمكن تشوفها بعين تانية. وبس كده انا خلصت، ودي كان كل حاجة عن اساسن كريد يونيتي، اللعبة اللي كانت سابقة جيلها.